بريك تونسي أسهل، ساهل برشا. نحطو كاس دقيق وكاس ماء وطريف ملح ونحركهم مع بعضهم، تجيني عجينة متماسكة، مش برشا حاجة، يعني متماسكة لينة. نحط الطاجين، هذا الطاجين تعودت ديما نخدم فيه، قعدت نخدم ديما في نفس الطاجين. نحط طريف عجينة وندور بيديا كما قاعدين تشوفوا، شوي شوي شوي، وكي تبدا ثم نقوب مازالوا ما تلموش، نلمهم بالعجينة شوي شوي اللي يلتفوا. انا ما عادش تبان النقبة هذيك، ما عادش تبان. حشو البريكة سهل ياسر، اللي هو طبخت البطاطا ورفستها وزدت لها طريف معدنوس، كما تعرفوا، وهاني قاعدة كما قاعدين تشوفوا طريف الملح زدت لها والكمون هكا هو. باش نحشي البريكة حطيت الهريسة، وبعد حطيت فوقها الحشو اللي حضرناه مع بعضنا. حطيت كيما الدورة، خليت في الوسط بلاصة العظمة، كسرت العظمة وحطيتها، وحطيت فوقها شوية هريسة زدتها، حسيتها مش حارة باش تجيني، وطريف ملح، وكيما تشوفوا سكرت عليها باش نحطها في المقلاة. بسم الله ما شاء الله، كيما قاعدين تشوفوا البريكات قاعدين يتقلوا. ان شاء الله يعجبوكم.